بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب النور العظيم ورب الكرسي الرفيع ورب البحر المسجود ومنزل التوراة والإنجيل والزبور ورب الظل والحرور ومنزل القرآن العظيم ورب الملائكة المقربين والأنبياء والمرسلين. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم وبنور وجهك المنير وملكك القديم يا حي يا قيوم، أسألك باسمك الذي أشرقت به السماوات والأرض وباسمك الذي يصلح به الأولون والآخرون يا حيان قبل كل حي ويا حيان بعد كل حي ويا حيان حين لا حي يا محيي الموتى ومميت الأحياء يا حي لا إله إلا أنت. اللهم بلغ مولانا الإمام الحادي المهدي القائم بأمرك صلوات الله عليه وعلى آبائه الطاهرين عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها سهلها وجبلها وبرها وبحرها وعني وعن والدي من الصلوات زنة عرش الله ومداد كلماته وما أحصاه علمه وحات به كتابه. اللهم إني أجدد له في سبيحة يومي هذا وما عشت من أيامي أهدا وأقضى وبيئة له في عنقي لا أهول عنها ولا عدول أبدا.
اللهم اجعلني من أنصاره وأعوانه والضابين عنه والمصارعين إليه في قضاء حوائجه والممتثلين لأوامره والمحامين والسابقين إلى إرادته والمستشهدين بين يديه. اللهم إن حال بيني وبينه الموت الذي جعلته على عبادك أتما مقضيا فأخرجني من قبري معتذرا كفني شاهرا سيفي مجردا كناتي ملبيا دعوة الداعي في الحاضر والبادي. اللهم أرني التلة الرشيدة والغرة الحميدة واكحل ناظري بنظرة مني إليه وعجل فرجا وسهل مخرجا وعوسم منهجا واسلك بي مهجة وعنفي ذمرا واشدود ذرا وعمر اللهم به بلادك وأحيي به عبادك فإنك كنت وقولك الحق ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس فأدهر اللهم لنا وليك وابن بنت نبيك المسمى باسم رسولك حتى لا يسمر بشيء من الباطل إلا من ذكاه ويحق الحق ويحققه واجعله اللهم مفزعا لمظلوم عبادك وناصرا لمن لا يجد له ناصرا غيرك ومجددا لما أتل من أحكام كتابك ومشيدا لما ورد من أعلام دينك وسنن نبيك صلى الله عليه وآله واجعله اللهم ممن حسنته من بأس المعتدين. اللهم وسر نبيك محمدا صلى الله عليه وآله برؤيته ومن تبعه على دعوته وارحم استكانتنا أبدا. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضوره وعجل لنا ظهوره إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين. العجل الأجل يا مولاي يا صاحب الزمان. العجل الأجل يا مولاي يا صاحب الزمان.
على جال على جال يا مولاي